شيف ماسة وأنا فيصل. اليوم رجعنا لكم بوصفة جديدة، هي وصفة كيكة الفواكه، وكمان رح نضيف الشوكولا إنه نحن نحبها. وهلا رح نحكي المكونات. 1.5 كوب سكر، 3 أكواب طحين، رشة ملح، baking powder، فواكه جافة، شوكولا، توت، فانيلا، زيت نباتي، كوب حليب، 3 بيضات. رح نبدأ بالمواد السائلة. أول شي بيض، بعدين الفانيلا، رح نحرك الفانيلا مع البيض. وهلأ لحط الحليب. بعدين الزيت. نكمل خلط. وهلأ رح نضيف السكر. رح نكمل تخليط. هلأ المواد الجافة. أول شي ال baking powder، رشة ملح. وهلأ رح نحركهم شوي مع بعض. رح نحط المواد الجافة على السائلة. تفضلي يا فوفي. تفضلي يا رند. وهلأ رح نحرك شوي. نكمل وضع الطحين. وهلأ رح نكمل تخليط. قسمنا الكيكة نصين. وهلأ رح نضيف الشوكولا. نبلش تحريك. تفضلي بمزينا فوفي. وهلأ رح نحط قطع الشوكولا. وهلأ نضيف الفواكه. رح نبدأ بالتوت. تفضل يا رند. نضيف الفواكه الجافة. تفضل يا رند. الشوكولا. وهلا رح ندخلهم على الفرن. وهاي هي النتيجة النهائية. ولا تنسوا تشتركوا بالقناة ليوصلكم كل جديد. لا تنسوا تحطوا like like كتير كتير كتير. وهاي بعد التزيين yummy. وهلا رح ناكلها. شو طيبة؟ طيبة؟ طيبة كتير. جربوها انتو كمان. احنا نحبكم كتير. Bye bye. اليوم رجعنا لكم بفيديو بوصفة. انه نحن نحب الشوكولا، مشان هيك حنضيف الشوكولا.